واش عييتو من الكابليات اللي دايرين فوضى في المكتب؟ اليوم جبت لكم حل اللي غادي ينظم لكم حياتكم ويخلي الخدمة اسهل وانيقه. لكم في القناة Smart Energy Partner، هنا كنقدم لكم حلول عملية في مجال الكهرباء والطاقه. كنقرب لكم المنتوجات بابسط شرح بطريقة مفهومه. Autosol كما كتشوفوا قدامكم، نقدروا نستعملوه مباشرة في الارض ونقدروا نستعملوها فوق المكتب ديالنا. الا استعملنا مباشرة في الارض، غادي نستعملو هذا ال registre هذا، وإلا استعملنا مباشرة فوق المكتب ديالنا كنستعملو على هذا الشكل. هاد la boîte ديال 6 موديل بهذا الشكل، عندنا فيها prise RJ 45 و 3 ديال ال obturateur و double RJ 45. كيبقى على حسب الاحتياجات ديالك باش يمكن لك تعمرها. عندنا فيها ابتداء من deux modèles وال quatre modèles وال six modèles وال huit modèles وال 12 موديل، وكذلك كتبقى هذا الفراغ هذا لداخل في la boîte كما كتشوفوا، باش فاش غادي نستعملوا الكابل ديالنا ونسدو يتقصحناش الكابل، يحافظنا على الكابل ديالنا على هذا الشكل. وكذلك عندنا هذا المخرج ديال الكابل كيجينا على هذا الشكل كما كتشوفوا، وهنا باش ما كيتسربناش الغبرة للداخل، كيحفظنا انه ما يتسربش الغبرة للداخل. عندنا هذا ال couvercle هذا كيمشي معاها، بغيتي تستعمل ال couvercle ديالك كتقطعو تستعملو فوق la boîte باش كيعطي واحد ال design اللي هو زوين وانيق. مثاليه لقاعات الاجتماعات والمكاتب المفتوحة، وكتخلي الخدمة منظمة وامنه. هذه هي الراحة والاحترافيه اللي كتجيبها boîte de sol. حنا كنتواجدوا في مدينة القنيطره، كنبيعوا سواء من المحل مباشرة ولا عبر الانترنت باش نوصل لكم فيما كنتم. الا بغيتوا تعرفوا على المنتوج اكثر واي حلول كهربائية، يمكن لكم تتواصلوا معنا وغادي نشرحوا لكم ونساعدكم تختاروا المنتج اللي يناسبكم. ما تنسوناش دائما في الاشتراك وال subscribe باش ديما ان شاء الله يوصلكم كل ما هو جديد.